يا عمو كروت، كلي إذا سمحت يا عمو كروت، ليش الموز حلو هالقد؟ ما تضايقنيش يا حشور، أنا بكفينيش الذبان اللي حوالي. طيب يا عمو كروت، ليش البطيخ مدور مثل الطابة بس منقدرش نلعب فيه football؟ قولي انت بتفهميش؟ قلت لك ما تضايقنيش. طيب يا عمو كروت، بس جاوبني بحياتك، كيف عندي دينين مثل الجناحات بس انا بقدرش اطير مثل النسر؟ إذا بدك تضلك تضايقني بدي أنادي التمساح. التمساح عنده جواب لكل سؤال. لفوق لتحت، لفوق لتحت، لفوق لتحت، لفوق لتحت، تمرين لتحت، شمال يمين، شمال يمين، شمال يمين، شمال يمين، شمال يمين. بس يا الشمال يمين، شمال يمين، شمال يمين، شمال يمين، شمال يمين، شمال يمين. 1 2 3 4، 1 2 3 4، 1 2 3 4، 1 2 3 4. شمال يمين، شمال يمين، شمال يمين، 1 بس يا عم 3 4. خالتو نعيمة، قولي لي لو سمحتي، ليش راسك هالقد صغير مع انه رقبتك طويلة كثير، وانا راسي كبير مع انه فيش عندي من مرة رقبة؟ ابعدي شوي يعني حبيبي، انت خلقت بلا رقبة وراح يضلك بلا رقبة كل حياتك. بس يا عمتو نعيمة، إيه انت بتعرفي كيف الفيل الام بتجيب فيل صغير؟ روح العب في محل تاني حبيبي، اسئلتك عم تعصبني. بس يا عمتو نعيمة، انا كثير حابب اعرف ليش ريش الببغاء ملون وريشك انت لونه اسود؟ اذا بتسأل كمان سؤال واحد بدي اقدمك وجبة غدا للتمساح. سيف نعم اسمي، بحافظ على جسمي، بلعب رياضة صباحية وكل يوم حيوية. 1 2 3، 1 2 3. أنا السهرة في الضمير، بلكي جمال جديد، والحيوان في قاسي بشوف الغريب، ما في خبر يخبر، بجيب الخبر بثمر، بلكي جمال وطائرين راسي على الشجر، وباكل من أشهى الثمر، بشوف عشاش وبسهر على باب الغرب. أنا السمرة في طريق، بلكي جمال جديد، كل حيوان بيعصي بشوف الغريب حولي. هاي عمتو زرافة هون، كيف حالك يا عمتو زرافة؟ ها؟ مش سامعة، من كتر ما هي طويلة وعالية مش قادرة تسمع منيح. طيب عمتو زرافة، عمتو زرافة، قولي لي ليش في بقع على جلدك يا عمتو زرافة؟ اوف، ما عندها مش سامعة. طيب ها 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 عمتو زرافة، عمتو زرافة، عمتو زرافة، اسا انت سامعتيني؟ من فوق، من فوق بتشوف التمساح؟ إيه؟ عمتو زرافة، مين بيشبه؟ ولا حدا، ولا حدا بده يشرح لي ويفهمني. اوف. ولا ها؟ ولا ولا حدا، ولا حدا. كيف؟ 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 كيف حالي؟ كيف حالك؟ اوف، انت حشور ومزعج، شو دخلك في البقع اللي في جلدي؟ ما أنا كنت حابب أعرف ليش أنت عندك بقع وأنا لأ. بقع. التمساح بعيد بعيد من هون، بس إذا بدك تضل تحشر أنفك في كل شيء وبتكاش توقف أسئلتك، راح تحس على جلدك شو بوكل التمساح على الغداء. صحيح، ما هو هذا اللي مجنني وحابب أعرفه، شو بوكل التمساح؟ عمو قرود، عمو قرود، عمتو نعامة، عمتو نعامة، عمتو نعامة، عمو قرود، عمو قرود، عمو ثعبان، عمو ثعبان، عمو قرود، عمتو زرافة، عمتو زرافة، عمتو نعامة، عمو قرود، عمو ثعبان، عمو ثعبان. انتو شايفين يا حلوين، حشور مش مهدي بال لحدا، كل الوقت بيسأل وبيسأل وبده يعرف كل اشي. وبطل حدا يتحمل أسئلته، والكل صار يهربوا منه. عمو ثعبان، عمو ثعبان، عمو ثعبان، عمو ثعبان، عمو ثعبان، عمو ثعبان، قل لي إذا سمحت، عندي سؤال. لا لا، كمان مرة أسئلي. بس هذا سؤال صغير صغير، وهذا هو بحياتك يا عمو ثعبان، سؤال واحد وخلص. موافق، أما بشرط إنك تسأل سؤال واحد مثل ما وعدت. ولا يهمك، بس سؤال واحد. قل لي يا عمو ثعبان، ليش في شعر كتير على جسم عمو قرود؟ ليش ريش عمتونا عامي لونه أسود ولون ريش الببغاء أحمر أخضر أزرق؟ ليش في بقع على جلد عمتو زرافي؟ ليش فيش عندك إجران؟ وليش في الموز عنده؟ وليش إذا بدكش تبطل أسئلتك رح تكتشف شو بتغدى التمساح. تمساح؟ أنا من زمان سمعت على هذا التمساح، لأنه أنا كتير كتير حابب أعرف شو بتغدى ومين هذا التمساح وكيف بقدر أصل له أحكي معه. بس ولا حدا قابل يساعدني، والكل بيعاملني كأني عامل جريمة عشان سألت سؤال واحد بس. مش عارف، أنا مش عارف ليش بيعاملوني هيك وزعلانين مني، لأني حابب أعرف وأتعلم. حشور حبيبي، تبكيش، أنا بعرف إنه معاملتهن إلك بتجرح، بس هني بقدروش يجاوبوك على كل أسئلتك، لأنه أغبياء كبيرة، وهني ما كانوش بنهر لمبابو ولا شربوا من ميته. يعني أنا ولا بحياتي رح أعرف شو التمساح بتغدى؟ دور على النهر، اشرب من ميته بتنحل، وأسئلتك كلها بتنحل. بتنحل؟ علشان تعرف السر الكبير اسأل كتير كتير. طريق طويل وعد خطيرة مليانة مغامرات وأسرار كتير كتير.